السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير الحمد لله والشكر لله. اذا الوصفه ان شاء الله هذا النهار غتكون عباره على هذا الطبق اللي كتشوفوا، على باهيه. نتمنى تعجبكم وتتبعوا معايا المقادير. وشهيه طيبه، ويلا مع بعضتنا نعدلوها ان شاء الله. يلا بسم الله. اذا بسم الله. بالنسبه للمكونات ديالها شنو كنحتاجو كامبا مقشره ومغسوله وكل شيء. كنحتاجو كالامار. هنايا عندي تشوكو. يمكن لكم نتوما تعملوا الحوت اللي عندكم واللي بغيتو. انا عملت الحوت اللي عندي في الدار. وعندي هنايا الفلفل ملون صفار وحمر وخضر باش يزيد يعطي لوين الطبق ديالي. عندي البصل، ثوم، شويه جلبان، وعندي مرق هادو اللي غادي نمرق بهم الروز. مرق طيبتهم، عملت الريوس د جامبا، غسلتهم طبعا مزيان وطيبتهم، عملتهم واحد بصله، عملت لهم معدنوس، عملت لهم شويه د الشكينجبير وشويه د الابزار. خليت الريوس كيطيبوا ومن بعد واحد بعد عشيبه د معدنوس خليتهم يطيبوا. ملي طابوا صفيتهم باش نمرق بهم الروز. كنحتاجو زعفران وملاح، ولكن ملاح هو الاخراني، ملاح حتى من بعد. والصينيه اللي غادي نخدموا فيها. اذا بسم الله. غادي نشعل العافيه على الصينيه اللي غادي نخدم فيها. وعندي فيها الزيت اللي كتشوفوا انا عملت فيها الزيت. دابا اول حاجه اللي غادي نعمل دابا شعلت العافيه وحنيتها. اول حاجه اللي غادي نعمل هو الفلفل. غادي نعمل فلفل يتروج، ومني غيتروج لي غادي نرفدو، ومن بعد غادي نبدا نعمل شي اخر اللي عندي. الفلفل ها هو تروج. دابا نجمعو ونعمل البصل والثوم. بسم الله. تيله وتكويمه. نخليها عاود شويه حتى تهبط. بحال اللي كتشوفوا بصل ها هي. ودابا غادي نبدا نعمل عليها الحوت ديالي. كل مره غادي نعمل شويه وانا كنبداو نجيبو داك البصل. دابا نعمل كالامار. نخليهم شويه هيدا يتروجوا مع بعضيتهم، ومن بعد عاد نزيد لهم حاجات اخرين. بالنسبه للجمبه والرز شويه عاد نعملهم، لان الرز ما كيتعطلش بزاف عاد كيطيب، والجمبه حتى هي ما كتعطلش. بالنسبه للقامه غادي نعملها كامله في المرق اللي عندي مطيب. غادي نعمل واحد مغرفه د الابزار، وغادي نعمل مغرفه د الخرقوم، زعفران نسيت اسمه، مهم زعفران. عندي الثوم هذه مطحونه حتى هي غادي نعمل واحد مغرفه صغيره، وشويه د شكينجبير ومليحه.
ودابا غادي نحرك القامه اللي عملت كامله حركه مزيان مع ديك الملح وداكشي، وغادي نخوي النص ديالها دابا مع الحوت اللي عندي كيطيب، والنص اخر غادي نخليه حتى نعمل الروز على هذا الشكل هذا بحال اللي كتشوفوا معايا. غادي نخليهم واحد شويش يطيبوا، ومن بعد غادي نعمل عليهم شويه د الجلبان، وغادي نعمل الروز، وفوق الروز عاد غادي نعمل كامبا، وغادي نعمل الفليفل اللي روجت، ونزيد المرق اللي باقي لي. دابا غادي نغطيها، ودابا بحال اللي كتشوفوا ها هما شبروا شويه د الطياب، ودابا عاد غادي نخوي لهم شي اخر. غادي نعمل لهم دابا الروز، عملت الروز غادي نعمل جنبه ترشه، هادي نعمل لها جلبان غير شويه هيدا، غير يعمل لوين شويه جلبانات. عملت الجلبان، دابا غادي نعمل ديك الفليفل ديالي باش يزيد يطلق لوين مزيون. صراحه كتشهي، النسيمه ديالها غزاله، الوينات ديالها غزلان، وها هو فليفل. ودابا غادي نزيد نخوي لها المرق اللي بقالي، ها هو غادي نخويه لها باش الروز يطيب والحوت ديالي تزيد طيب بحال اللي كتشوفوا على هذا الشكل هذا. ودابا غادي نخليها طيب على خطره بلاتي عليها، ومره نطلل عليها. ها هي الوينات ديالها كيحمقوا، نسيمه غزاله، كلشي غزال. ايوا وصافي، خليها طيب على خطره، ومن بعد ان شاء الله عاود نرجع نطلل عليها. اذا الوصفه ان شاء الله هذا النهار نتمنى تكون عجبتكم. انا غادي نخليه يطيب بلاتي عليه حتى يشرب مره ديك المهمات ديالو، وعاد ديك الساعه نطفي عليه. بحال اللي قلت لكم، نتمنى الوصفه هذا النهار تكون عجبتكم وتجربوها وبالصحه والراحه. تنكوزو ان شاء الله الطبق النهائي، تنفعل عليه العافيه، وديك الساعه نوريكم كيفاش جات وبالصحه والراحه.